كلياتنا بنعرف هذا الطفل ورد ما شاء الله عليه، اللي كان عم زعلان من أبوه بده الموبايل. هذا الطفل اسمه ورد ما شاء الله عليه، الله يحفظه لأهله. ضرب الفيديو معه ترند، وهلأ رح نشوف فيديو تاني انه هو عرفان انه الفيديو تبعه ضرب ترند وصار من المشاهير ما شاء الله عليه، الله يحفظه لأهله. خلونا نشوف الفيديو مع بعض ونسمع رأي ورد بالفيديو اللي ضرب ترند معه. ورد، مرحبا حبيبي. ضعف الصوت، ضعف. عملك حبيبي. بتعرف انه في مقطع اليوم كتير عجب العالم وحبوه كتير؟ في تعليقات كتير. ايه في تعليقات كتير. ايه. لسه بدك تنزل مقاطع؟ لا. ليش؟ بدي انزل تنتن وهيك هيك وهيك. ايه. اعمل هيك. شو كمان بدك؟ بدي بدي like. بدك like؟ وشو كمان؟ و subscribe like. subscribe like؟ subscribe subscribe. شو كمان؟ subscribe like. ايه وشو كمان؟ وتعليقات مثل اخواتي.